مساء الخير للجميع. اليوم حنعمل أكلة ولا أروع من هيك، كتير كتير طيبة، الملوخية. حنعملها بطريقة حلوة وسلسة. تعالوا. هلا عندي أنا فروجة كاملة مقطعهم 4 قطع، شلت الزنخة عن الفروج، برجع بحطهم عندي المطيبات وبنعيفها من 35 ل 40 دقيقة. هلا بنجي هون للملوخية، عندي 400 جرام ملوخية، كمان بنظف منهم إيش في هيك عودان وأوساخ ملوخية هيك سودا بنشيلهم. برجع بحط عليهم المي وبخليهم هيك ينتقعوا هيك بالمي تقريبا، ما بدنا نطول عليهم يعني كتير، بس هيك شيء انه الحبة هيك تطرى وما تنكسر معي. باخدهم هيك وبصير بنشف فيهم مثل ما شايفين، بعصرها كتير منيح لحتى هيك ما يضل فيها مي ابدا. بهالطريقة هاي بنشيلهم بنحطهم هيك على صينية كبيرة لحتى هيك نفرفت فيهم. وفي ناس هلا بتنشف هيك الملوخية حتى ما تطول معنا بالقلي، وفي ناس دغري بتبلش فيها. هلا انا بدي نشفهم انا شوي صغيرة بعدين نبلش بقلي فيها. هلا هون عندي انا معلقة من السمنة، وبحط لهم كمان 3-4 معالق زيت نباتي، وبحط كمان هون عندي معلقة ونص كبار من الثوم، بنحط كمان معلقة ونص صغار من كزبرة، بنقليهم هيك شوي صغيرة، وبنحط فوقهم بعدين الملوخية. الملوخية هي بنقسمها على قسمين، بنقليها على مرتين، على مرحلتين. هلا بس هيك تبلش هيك العودان، شايفين العودان كيف هيك شقرت معي، بنشيلهم كلهم وبنرجع بنحطهم بعدين على طنجرة. وبناخد هلا هون نحن مية الفروج يلي سلقنا فيها الفروج، وهيك بنغمرها. بس هلا انا هي البصلة يلي سلقت فيها الفروج هلا بدي اطحنها كمان هيك، وبرجع بحطها فوق، بتعطينا طعمة عن جد كتير روعة. هلا هون بعد ما اخذت معي ربع ساعة حطيت هيك نص معلقة من ملح الليمون حتى ما تعطينا هي المغطة، وبتعطينا هيك المي يصير فيها مثل تزوم. وبرجع بحط كمان ملح حسب الرغبة، وبحط فوقهم كمان الفروج، وبقلبهم هيك تقليبتين، بخلي كمان الفروج تحت، وبحط لهم هون هلا كمان ملح ليمون، وبسكر عليهم حامض الليمون، وبسكر عليهم تقريبا كمان شي 20 دقيقة. هلا هون بدي اعمل انا الطشة التقلاية. عندي هون كمان معلقة سمنة، وكمان معلقتين زيت نباتي، ومعلقة كمان توم كبيرة، ومعلقة ونص كمان كزبرة، وبنحط هلا كمان هيك فوقهم كمان كزبرة يابس خضرة. بنقليهم هلا هيك تقلاية شوي خفيفة، وبعدين بنحطهم فوق الطنجرة. ودغري بس حطيتهم مسكر عليها حتى هيك تاخد كلها هيك الروايح مع بعضها. هون عندي انا عامل رز ابيض كمان بعد ما هيك خلصت كمان ملوخية. يا سلام الريحة عن جد شي فخامة. وهيك تطلع معنا ملوخية أطيب ملوخية عن جد. جربوا الطريقة هاي كتير كتير طيبة. وهلأ بنقول بسم الله.